السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد من سلسلة ما بعد البكالوريا. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نهضروا على لينا اللي هي ليكول ناسيونال داغريكولتور، هي المدرسة الوطنية للفلاحة. هذه المدرسة هي من بين المدارس العليا للمهندسين في المغرب، وكتواجد في مدينة ناس. بالنسبة للميسيون برينسيبال ديال هذه المدرسة هما لا فورماسيون دانجينيور اغرونوم، أي مهندسين في قطاع ديال الفلاحة، la recherche scientifique et technique dans le domaine agricole et rural, l'appui du développement et la formation continue. C'est-à-dire مثلا إلا كنتي كتقرا في هاد لينا ابخي كتشد ديبلوم دانجينيور ديتا، يمكن ليك تكمل ليكول ليتود ديالك باردون في شي ايكول اللي هي en coopération avec لينا. ça dépend، تقدر تكون en France، ça dépend. بالنسبة لي فيليير ديال لي ديبوسيون ديال هاد ليكول هما ستة. Premièrement, كاين l'arboriculture fruitière et oléiculture et viticulture. كاين l'ingénierie agroéconomique, كاين ingénierie du développement, كاين production animale et pastoralisme, كاين protection des plantes et de l'environnement, sciences et techniques des productions végétales. Donc كما قلنا هادو هما لي فيليير ديال لي ديبوشي، زعما اللي الخريجين ديال هاد المدرسة هادو هما لي تيتر ديالهم. دونك إلا جينا نشوفو كما كنعرفو نورمالمون في جميع السنوات السابقة الولوج ديال هاد المدرسة كيتم عن طريق مباراة كونكور. ولكن هاد العام نظرا للوضعية الوبائية اللي كنعيشوها ليكول اقترحت انهم غيلغيو هاد الكونكور، والغريب في الامر انهم ما غيديروش هما السباقين اللي غادي يحسبوا غير لا نوت ديال الناسيونال، ما دايرين ديك ديال 75% ديال الوطني و25% ديال الجهوي ولا ومعامل الترجيح اكسيتيرا. نو، هما قال لك لا بريسيليكسيون se base sur la moyenne de l'examen national uniquement. Donc les conditions d'admission هي être titulaire d'un baccalauréat de l'année 2020، يعني صحاب 2019 2018 ما مقبولش. لي باك اللي مقبولين هما باك في اس في تي، سيونس مات، سيونس فيزيك، سيونس اغرونوميك، سيتو 4 ديال لي باك. دونك صحاب البرو بحال ميكانيك اكسيتيرا ما مقبولينش. être âgé de 23 ans au maximum le 31 décembre. Donc pour la candidature se fera uniquement online, donc à travers le site هذا اللي حنا فيه غادي نخلي لكم في الديسكريبسيون. دونك كاين واحد لو ريغلومون دو كونت، يعني خاصكم دير واحد الفيرمون ليكول، ان نيميرو دو كونت ديالها اللي هو ديال 60 درهم، وتخليو عندكم لو رولفي ما ترميوش لحقاش غادي نحتاجوه في الانسكريبسيون ديالنا. دونك لا كانديداتور غادي تسالي لو 25 جويي 2020. دونك من الأحسن منبقاوش حتى لهاد لي 24 23. دونك دو بريفيرابل فوق ما درناها غادي يكون أحسن من قبل. دونك بالنسبة لا سيليكسيون فاش غادي يديروا لنا لانونس ديال الكونكور باردون لانونس ديال لي ليست داتونت لي ليست برينسيبال، كلشي غادي يكون في لو سيت ويب، يعني ما تحتاجوش انكم تمشيو حتى ليكول وتشوفوا لي داكشي. دونك الا جينا نشوفوا لا كانديداتور، بيان سور حنا دابا كنهضروا على لي كانديدا ماروكان اللي عندهم باك ماروكان. هنا كانديدا ماروكان افيك باك ميسيون اللي عندهم باك على برا، وكاين لي كانديدا اترونجي راه كيختلفوا لي كونديسيون وكلشي. دونك حنا كنانتريسيو بلي كانديدا ماروكان سي تو. دونك في السكريبسيون لا كانديداتور كطلع لنا هاد لاباج كيطلبوا منا l'authenentification, le code مسار G ou là ça dépend, état de naissance. Donc en passant, en cliquant sur suivant, on déjoue la deuxième étape. هنا يطلبوا منا نعمرو les données personnelles, la carte nationale, l'adresse, le lieu, etc. 3 le paiement. هنا فاش كنكونوا ديجا حنا خلصنا كيكون عندنا واحد لو نيميرو ديال لو روسو، هذاك هو اللي كنكتبوه تمايا. ابخي كتجي ليطاب ديال الفاليداسيون، يعني التحقق، كنتحققوا من دوك لي زانفورماسيون اللي دخلنا. واخيرا كيجي الفقره الاخيره اللي كنتيليشارجي فيها لو روسي دو بري انسكريبسيون. دونك هادشي اللي كاين اون غرو بالنسبه ليكول ليكول ناسيونال داغريكولتور. نتمنى تكون هاد الفيديو عجباتكم، وما تبخلوش عنا بلايك وسبسكرايب، وشكرا.